أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم درود غوثية اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم.